السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة. مرحبا بكم في قناة اكسرسايز وذ حسناء. اليوم باذن الله غادي نكملوا لا سيري الخاصة بالدرس ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف. اذا غادي نديروا اخر اكزرسيس عندنا في هاد لا سيري اللي هو الاكزرسيس نيميرو 4. قبل بغيت غير نذكركم بالانستغرام ديالي اللي غادي تلقاو الرابط ديالو تحت في صندوق الوصف. اللي بغى يتواصل معايا، اللي محتاج شي مساعده ولا عنده شي سؤال شي تساؤل، مرحبا به في الانستغرام. بالاضافه الى انني كنحط فيه مجموعه من التمارين والحلول ديالهم في مجموعه من المواد بالنسبه الاولى بكالوريا وبالنسبه ايضا للثانيه بكالوريا. نتمنى يفيدكم وان شاء الله غادي ينفعكم بزاف بزاف بزاف. حاولوا ان دوك التمارين تخدموهم ومنها كتشوفوا طرق جداد الحل ديال التمرين. اذا l'exercice شنو كيقول لنا dans un bassin d'essai une source sonore S émet un bruit intense qui se propage dans l'air et dans l'eau. Le bruit est reçu par deux récepteurs sonores, R1 placé dans l'air et R2 situé dans l'eau. La figure 3 بمعنى هذا. الوغ هنا شنو كاين في التجربه هذه؟ عندنا واحد سورس سونور، واحد المصدر صوتي، يعني هو المصدر ديال هاد الموجات الصوتيه اللي غادي يكونوا عندنا. ثم عندنا دو ميكروفون ولا دو ريسيبتور. هنا عطيهم لينا كريسيبتور بمعنى مستقبلين، هما اللي غادي يستقبلوا لنا الصوت اللي خارج من هاد المصدر هذا. كنشوفوا انهم بعادين بنفس المسافه، داكوغ، بنفس المسافات دي، غير الفرق اللي بيناتهم هو ان هذا فلاغ في الهواء وهذا كاين في الماء. اذا في لي دوني عطينا لا سيليريتي دو سون دون لير، عطينا السرعه ديال الصوت في الهواء هي في ار كتساوي لنا 340 متر بار سكوند، وبالنسبه للسرعه ديال الصوت في الماء هي 1500 متر بار سكوند. الوغ كنلاحظوا بلي السرعه ديال الصوت في الماء كبر من السرعه ديال الصوت في الهواء، وهذا شيء معلوم. يعني حنا عارفين ان الصوت كينتشر بسرعه كبر مما كينتشر الصوت كينتشر في الماء بسرعه كبر مما كينتشر في الهواء. داكوغ. الوغ بالنسبه للسؤال الاول تيقول لنا quel est le récepteur le premier. هنا كاين واحد الغلط. le récepteur le premier. المهم le récepteur le premier qui détecte le bruit produit par la source. شكون هو اول ريسيبتور غادي يستقبل لنا هاد الموجات الصوتيه هادو؟ حنا كنشوفوا ان بعادين بنفس المسافه، ولكن مع ذلك واحد غادي يستقبل سرع من الاخر. فراه باينه هنايا بما اننا قلنا اولا بما اننا عارفين باللي السرعه في الماء كتكون كبر من السرعه في الهواء، فهاد الريسيبتور اللي عندنا في الماء هو اللي غادي يستقبل ولا هو اول واحد غادي يستقبل هاد الموجات هادو. Alors الجواب هو هذا. Le récepteur R2 reçoit l'onde sonore le premier car la célérité du son dans l'eau supérieure à la célérité du son dans l'air. بمعنى كتبنا داكشي اللي قلنا وصافي. السؤال الثاني كيقول لنا هنا on note delta t la durée séparant la détection du bruit par les récepteurs R1 et R2. يعني نعتبروا ان هاد دلتا تي هي ديك المده اللي كتفصل لنا ما بين اللحظه اللي استقبل لنا فيها الار 1 الموجه الصوتيه وما بين اللحظه اللي استقبل لنا فيها الار 2 ديك الموجه الصوتيه. قال لك exprimer la distance d séparant la source des récepteurs en fonction de la durée d'état t et des célérités VR et VO. بمعنى نحاولوا اننا نخرجوا التعبير ديال لا ديستانس دي بدلاله دلتا تي وبدلاله الفي ار وفي او. اذا حنا نمشيو هنا دقه بدقه، نعتبروا ان ديك اللحظه اللي غادي توصل فيها الموجه الار 1 هي تي 1 واخا، ونعتبروا ديك اللحظه اللي غادي توصل فيها الموجه الار 2 هي تي 2. إذا le récepteur R1 a reçu le son à l'instant T1 et le récepteur R2 a reçu le son à l'instant T2. ياك وحنا عارفين القاعده ديال في كتساوي لنا دي على دلتا تي، ياك. اذا نكتبوها اون سي كو، لان منها غادي نبقاو نحولوا لهنا ونحولوا لهنا حتى نوصلوا لداكشي اللي بغاو منا. اون سي كو في شنو كتساوي لنا دي على دلتا تي. مزيان. الوغ هادشي شنو امبليك؟ طلبوا منا بدلاله في ار و في او، ياك. الوغ في ار شنو كتساوي هنايا؟ راه نفسها، راه لا فيتيس نيت. القاعده ديال لا فيتيس كيف ما هي دي على دلتا تي.
ديتا تي في هذه الحاله شنو هي؟ الوغ هي ديك تي 1 ديك اللحظه اللي وصلت فيها الموجه ار 1 ناقص تي اس بمعنى اللحظه اللي خرجت منها الموجه من هاد لاصوص هذا اللي هي غادي تكون كتساوي لينا زيرو بطبيعه الحال. داكوغ. الوغ هي تي 1 موان تي اس، قلنا تي اس كتساوي لنا زيرو. الوغ شنو غادي تساوي لنا؟ غادي تساوي لنا هي دي على تي 1. مزيان. نمشيو نعوضوا القيمه اولا نديروا التعبير حتى ديال في او. اذا انت هو نفس الشيء، هو دي على غير دابا تي 1 غادي نعوضوها بتي 2 حيت قلنا اللحظه اللي غادي توصل فيها الموجه الار 2 هي تي 2 ناقص حتى هي تي اس كتساوي لنا صفر. هادشي شنو غادي يساوي لنا؟ هي دي على تي 2. مزيان. الوغ دابا هذه شنو كتساوي وهذه شنو كتساوي؟ حنا نعتبروا ان هذه هي واحد، نسميوها واحد، وهذه نسميوها جوج. واخا هاد واحد هادي بمعنى هاد دي على تي 1 هاد واحد امبليك اش؟ امبليك بلي تي 1 كتساوي لينا في ار، كتساوي لنا دي على في ار، بمعنى تي 1 غادي تطلع و في ار غادي تهبط. الوغ غادي تساوي لنا دي على في ار. وهاد جوج هادي شنو غادي تامبليك لينا؟ حتى هي نفس الشيء. تي 2 اشنو غادي تساوي؟ تي 2 غتطلع و في او غادي تهبط، غادي تساوي لنا دي على في او. دابا لا دوغي ديتا تي شنو غادي تساوي لينا؟ الوغ لا دوغي ديتا تي غادي تساوي لينا تي 1 موان تي 2. داكوغ. تي 1 موان تي 2. نعوضو تي 1 بالتعبير ديالها ونعوضو تي 2 بالتعبير ديالها. هادشي امبليك بلي دلتا تي غادي تساوي لينا هي دي على في ار ناقص دي على في او. مزيان. نحاولوا اننا نعملوا بالدي. غادي تساوي هي دي عامل الواحد على في ار شويه د الماط على في او. الوغ دابا واش نقدر انني نجبد التعبير ديال دي؟ بطبيعه الحال نقدر نجبدو. الوغ شنو غادي يساوي لنا التعبير ديال دي؟ هو دي كتساوي لينا دلتا تي على واحد على في ار ناقص واحد على في او، بمعنى ان هادي شديتها وحطيتها لتحت ديال ديتا باش تبقى ليا غير دي في هاد الجهه هادي. داكو. وهذا هو التعبير المطلوب منا. قال لك اننا يعني نجبدو التعبير ديال دي بدلاله دلتا تي وبدلاله في ار وبدلاله في او، وهو هذا. واخر سؤال طلبوا منا كالكولي لا فالور دو دي بور ديتا تي ايغال 0.50 سكوند. الوغ دابا خرجنا التعبير ديال دي بمعنى اننا خاصنا غير نعوضو كل حاجه بالقيمه ديالها. الوغ ابليكاسيون نيميريك هي دي غادي نعوضو دلتا تي بالقيمه ديالها عاطينها لينا في هذا السؤال هي 0.50 ثانيه. في ار عاطينها لينا في لي دوني كتساوي لنا هي 340 متر باغ سكوند وناقص واحد على في او اللي عاطينا في لي دوني هي 1500 متر باغ سكوند. هادشي اللي جينا نحسبو غادي يعطينا 219.83 متر. وهكا غادي نكونوا حسبنا المسافه دي اللي كتفصل لينا ما بين داك لا سورس سونور وما بين لي ريسبتور. وبهذا غادي نكونوا سالينا هاد ليكزارسيس، او بالاحرى غادي نكونوا سالينا لا سيري ديال هاد الدرس. نتلاقاو في لي سيري الجايين ان شاء الله. نتمنى تكون استفدتي في هذا الفيديو وفهمتي شنو درنا هنايا. الا شفتوا راسكم استفدتوا شويه من هذا الفيديو ما تنساوش غير انكم تضغطوا لايك باش كما ديما كنقول لكم لايك هي اللي كتعاون ان الفيديو يطلع للناس الاخرين. مهم لا بانت لك فيه الافاده وبان لك بلي يقدر واحد اخر انه يستافد منه ضغط على ديك لايك. فهنا غادي نقول لك مع السلامه ووفقك الله.